على اتصال بتلفزيون MBN. إذا كنتم تعرفون الرقم الداخلي للشخص المطلوب يرجى طلبه مباشرة أو الصفر للمساعدة. شكرا. You have reached MBN TV. If you know the extension of the person you're calling, please dial it now or press 0 for operator assistance. Thank you. Wait a moment for operator service. الو. الو، مرحبا. اهلا. علي عطوة، الإذاعة السورية من دمشق. يا اهلا. يا اهلا، عفوا، مين معي؟ عن ال reception، قل لي. reception، ممكن تعطيني المحرر للقناة ال MBN؟ يلا. يلا. اعطوني اسم نائب لنبيه بري. الو. الو، مرحبا. مرحبتين. يسعد مساك، معك علي عطوة المحرر للقناة السورية دمشق. يا اهلا. يا اهلا، مين معي؟ احمد زين الدين. احمد زين الدين. زين الدين. في هون معلومات على الساحة السورية. نعم. تقول انه في اعضاء من حزب الله القي القبض عليهم من قبل جماعة مسلحة. نعم. صدر عنكم هذا التحرير؟ لا ابدا. ما في هالمعلومات. 7 عناصر. ابدا. تم تسجيل اصواتهم وعرضهم على الاعلام قناة الجزيرة والعربية. قناة الجزيرة والعربية. اعطيني بالله تقريرك الصحفي. شو بتحب تعلق استاذ؟ اول شيء هذا كذب. نعم. كذب ولا اساس له من الصحة بالتأكيد، وهي فبركة معروفة ولا مجال للتعليق. الأدلة اللي عم بيعرضوها هاي بالأسماء ممكن نعرضها وقت اللي بتحصل عنا هاي الأدلة والأسماء الأمنية؟ بالتأكيد هيدا كذب باختصار شديد. وإذا عرضت الأسماء ممكن إحنا شوي نخفيها عن الأنظار؟ كذب، أنا بأكد لك هيدا كذب وفبركات مش جديدة. يعني ما بديش أرجع لشو عمل سنة 2002 الأمير قطر وقت رجع على واشنطن. شو قال أمير قطر؟ أنه هو حاكم العالم العربي بالجزيرة ويوسف القرضاوي. أيوة، غيره؟ بكفي هالقد، ما بدي وحكي شو دوره. ما بدي اللي بينقلب على هو بينقلب على كل شيء. نعم نعم تمام. غيره يا أستاذ؟ بس أنا باختصار شديد هذا كذب وفبرك. حزب الله اللي هزم إسرائيل ما حدا بيقدر يهزم بهذه الفبركات. المقاومة اللي قامت سنة 82، أفواج المقاومة اللبنانية أمل وقت قامت سنة 82 كانوا كل الناس عم بيهربوا من بيروت، هي قامت تصدت لإسرائيل وظلت تقربها من بيروت للشريط الحدودي. يدعي أمير قطر أنه كان يدعمكم. الله يبارك له. نعم مزبوط تمام. أستاذ نبيه بري كيفه؟ الحمد لله الحمد لله، قوي قوي. الإذاعة السورية كما هو دائما. نعم كما هو دائما. نعم. الإذاعة السورية معك كان علي عطوة المحرر لقناة السورية دمشق. يا أهلا أهلا. سلم لي على الأستاذ نبيه. الله يسلمك. قل له ضب حقائبك وحل عن ايرنا كس اختك لاخته. يبيل عن كس اختك لاخته، ضربتك الضرب يا منيك يا ابن المخزقه والملزقه، لك روح روح تروح على الريق، كس اختك عرض.